السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ فيديو النهارده هنتكلم عن مشروع مترو الاسكندريه واضافه محطه جديده لمترو الاسكندريه قبل محطه مصر بحاجات بسيطه يا جماعه. يعني المترو مش هيخش محطه مصر، لا، هيبقى في محطه مخصصه للمترو هتبقى قبل المحطه بحاجات بسيطه، وهيكون اسمها محطه الشهداء او مترو مصر. والمحطه يا جماعه بتاعت محطه مترو مصر او محطه الشهداء هيتم انشائها قبل المحطه بحاجات بسيطه، يعني بحوالي 300 400 متر. فين رصيف قطر ابو قير يا جماعه؟ قبل رصيف قطر ابو قير وانت داخل المحطه في مكاتب هناك وكده. فهناك هيتم انشاء المحطه الجديده يا جماعه. تمام. والمترو يا جماعه هيطلع من محطه الشهداء وهيمشي سطحي لحد قبل الظهريه بحاجات بسيطه، ثم يطلع على كوبري يمشي على جسر لحد ما بعد محطه توسن بحاجات بسيطه، بعد كده يكمل سطحي. هو ده المسار وبعرض 20 محطه يا جماعه. يعني هو ده المسار لحد وقتنا هذا، لو حصل تغيير هقول لحضراتكم ان شاء الله. ده غير المحطات التانية يا جماعة اللي هيتم إضافتها إن شاء الله، إذا كان محطة باب شرقي وكفر عبده وسبورتج اللهم صل على النبي محمد نجيب وميامي. تمام، كل دي محطات هيتم إضافتها، وهيتم إلغاء محطة الرمل. وأنا بشكر حضراتكم يا جماعة يعني على الدعم الكبير اللي حصل اليومين دول على القناة باللايكات وبالاشتراكات وبالكومنتات حضراتكم، فأنا بشكركم من كل قلبي. وبالنسبة لشكل مترو الإسكندرية يا جماعة، يعني من المتوقع إن شكله يبقى زي الخط الثالث لمترو القاهرة، يعني نفس المنظر ده كده يا جماعه. فهتبقى حاجه نظيفه وامان وجميله ان شاء الله باذن الله. والمترو يا جماعه هيطلع من محطه مصر او محطه الشهداء، وهيطلع لمحطه باب شرق ومحطه سبورتنج. انا سبورتنج دي مش عارف، ما بعرفش اقولها ليه. تمام. والمحطتين دول يا جماعه هيتم فيهم شراء اراضي وكده عشان المحطات. تمام. وده موقع محطه سبورتنج يا جماعه. تمام. الموقع قدام حضراتكم اهو. اي مباني بقى يتم ازالتها وهيتم شرائها، فكل ده ليه تعويضات يا جماعه. يعني اكتر من 500 مليون تعويضات في مسار مترو الاسكندريه، اذا كان بقى من محلات ومباني والمساجد اللي هيتم ازالتها. بس يا جماعه ده كان فيديو سريع عن مشروع مترو الاسكندريه ومحطه الشهداء ومحطه مترو مصر. تمام، سلام واشوفكم على خير.